هذا الفلتر بيختار ترتيب ال make up وكم ضغطة من ال make up احط. ما عاش اللي يتحكم فيني ابدا. okay، البلاشر 5 ضغطات. منيح انه بدأ بالبلاشر، اول مرة بيعمل شيء انا بعمله. انا كمان ببدأ بالبلاشر. كم ضغطة؟ primer 6 ضغط. هذا ال primer 2 3 4 5 6، 6 بس خلاص. طبقه على كل وشي. الشفايف 3 ضغطات، 1، okay، 2، 3. يي كترنا كتير. Foundation ضغطة واحدة. اوه الحمد لله. هذا هو ال foundation، ححط ضغطة واحدة على وشي. مسكرة هي 1، وهي 2، وهي 3، وهي 4، وهي 5، وهي 6، وهي 7. okay، الحواجب 3. رح احط هذا من نارس. هي 1، هي 2، و هي ولا هي، يلا هي 3. Setting spray رح استخدم هذا من Huda Beauty. و 1 2 3 4 5. 6 ضغطات bronzer. طيب okay، هذا ال bronzer من نارس على الاقل شوي بدل البلشر اللي راح. هي 1، 2، بعدين هي 3، okay، هي 4، هيك هون، هي 5 هون، okay، وهي 6 وبس. والله يا جماعة هذا كان ال look النهائي. لا تنسوا تعملوا لي subscribe باليوتيوب لحتى نوصل 150 ألف قبل يوم الجمعة ونعمل unboxing لدرع اليوتيوب.